شاء الله تمتعنا وتلذذنا اليوم بالسمكة في هذا البرد القارس حتى لا نشعر الآن بالبرودة أصلا. أنا أكلت السمكة حتى رأسها، نعم حتى رأسها. وأنا أيضا أكلت السمكة حتى رأسها. انظر حتى رأسها مثلهما تماما، وأنا أكلت السمكة حتى رأسها. هذا كلام لا غبار عليه. فهل أن عفوا حضرتك الآن لقد قلت أكلت السمكة حتى رأسها، فهل أنت مصيب؟ نعم بحسباني، لأن حتى حرف عطف. حرف عطف؟ كيف حرف عطف؟ أي أكلت السمكة ورأسها. أكلت في الفعل، السمكة مفعول به منصوب بالفتح، وحتى حرف عطف، رأس معطوف منصوب بالفتحة أيضا. هذا كلام لا غبار عليه. إذا فأنت مختي يا سيدي. أختي؟ أنا أختي؟ لا يا عزيزي لا، أنا حقا قلت أكلت السمكة حتى رأسها، حتى حرف جر، أي أكلت السمكة إلى رأسها، إلى حرف جر. إذا فأنت مختي يا سيدي. لماذا يا سيدي؟ إنك قلت أكلت السمكة حتى رأسها. لا تغضب يا صديقي، لا تغضب، لأنني حقا أنا أكلت السمكة حتى رأسها، لكنني لم أخطئ. أتدري لماذا؟ إنني احتسبت حتى حرفا مما يعطف جملة على جملة. والله أنا فقدت وعي، كلكم محقون فافعلوا كما تشاءون.